Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. L'intégration. L'intégration. Calcul des calculs intégrales concernant les fonctions. Il donne exercice 1, calculer les intégrales suivantes. Il donne le premier intégral. Donc, premièrement, calculer l'intégrale i. C'est quoi l'intégrale i de 1 jusqu'à 2 de la fonction x racine de x moins 1 dx. Donc, comment calculer cette intégrale? Ok. Donc, comment on va faire? Dx c'est la différenciation de x. X varie entre 1 et 2. 1 et 2 ce sont les bornes de l'intégrale. Et ça la fonction. C'est ça la fonction. Et donc, on procède par changement de variable. Changement de variable très important pour les intégrales. Et donc, qui حول l'intégrale l'intégrale simple. Même intégrale qui تحول intégrale plus facile. Donc, par changement de variable. Alors on pose changement de variable, on pose par exemple ça, racine de x moins 1, c'est t, la variable t. On pose t égale racine de x moins 1. Par exemple, okay. Donc, on pose racine de x moins 1, c'est la variable t. Alors, par ce changement, le changement de la différenciation, dérivation. Dérivation de les deux termes, à gauche, dérivation de les deux termes. غير فين كنديريفيو بالنسبه لمن كنديريفيو بالنسبه ل t la variable t وهذه ايغال وهذه كنديريفيها بالنسبه ل x. اذا لا ديريفي ديال t شحال هو لا ديريفي ديال t كنعرفوها لا ديريفي ديال t هي 1 هي 1 لا ديريفي ديال 5x هي 5 لا ديريفي ديال 6x هي 6 لا ديريفي ديال ناقص 3x هي ناقص 3 يعني لا ديريفي ديال ax سي ا كنحيدو داك x ولكن لا ديريفي ديال 1 تي 1 تي سي 1 كون قلت لك لا ديريفي ديال 5 تي كنت غادي تقول لي 5 هنا لا ديريفي ديال 1 تي سي 1 اذا سي 1 وكنديرو دي تي. شنو معنيت كندير هاد دي تي؟ شنو معنيتها؟ معنيتها هو انني ديريفيت درت لا ديريفي ديال هاد لو تيرم ا غوش بارابور ا تي. اذا دي تي ديما كنسالي بدي تي نشتقها بالنسبه لتي داكشي اللي عندي هنا وندير دي تي صافي ايكال. دابا نشتق هذه ونسالي بالدي اكس نشتق بالنسبه لاكس. اذا نشتق هذه بالنسبه لاكس. اذا الاشتقاق ديال غاسين هو الاشتقاق ديال ما بداخل غاسين على جوج غاسين. قاعده الاشتقاق ديال ما بداخل غاسين اشتقاق ديال اكس موان 1 ما بداخل غاسين على دو غاسين دي اكس. ما ننساش دي تي ديما كنسالي دي اكس زعما انا درت لا ديريفي بالنسبه اكس. اذا غادي نحسبها. اذا شنو تعطيني 1 دي تي شحال هي 1 دي تي؟ هي دي تي ايكال الاشتقاق ديال اكس موان 1 الاشتقاق ديال اكس هو 1 الاشتقاق ديال 1 هو 0. اذا غتعطينا 1 فوق نقسم على 2 غاسين اكس موان 1 دي اكس. نحاول شنو نجبد؟ نحاول نجبد دي اكس بدلاله دي تي. دي اكس بدلاله دي تي. هنا بان لي بعدا غاسين ديال اكس موان 1. شنو هاد غاسين ديال اكس موان 1؟ غاسين ديال اكس موان 1 هو شكون؟ هو تي. اذا هنا شنو تعطيني؟ دي تي ايكال 1 سور 2 فوا شنو هي الغاسين ديال اكس موان 1؟ هي تي دي اكس. اوكي. اذا ندير جداء طرفين جداء الوسطين بحال عندي هنا دي تي كتساوي 1 دي اكس هي دي اكس سور 2 تي. جداء الطرفين كيساوي جداء الوسطين. باش نلقى دي اكس انا دابا الهدف هو تلقى دي اكس بدلاله تي. دابا هذه كل ما غتبقاش فيها اكس غتولي فيها كلشي تي. اذا غنحاول نلقى هذا دي اكس. اول حاجه نديرها هي هذا دي اكس. هذا دي اكس نلقاها بدلاله دي تي. ما تبقاش عندي دي اكس غتولي عندي دي تي. اذا شحال هي دي اكس هنا؟ دي اكس كتساوي جوج تي مضروبه في دي تي. جوج تي دي تي. حنا لقينا دابا شنو؟ لقينا دي اكس بدلاله دي تي. هذا دي اكس غادي نغومبلاسيها وغادي تولي عندي بدلاله تي. بدلاله تي ما تبقاش اكس غتولي كلشي بالتي. هنا اكس الا ساوات واحد الا ساوات اكس واحد حيت هاد اكس فين كدير فين كديفيرونسيا فين كتغير من واحد حتى لجوج. الا ساوات اكس واحد
إذا إكس كتساوي واحد. إلا ساوات إكس، إلا ساوات هاد إكس واحد. تي شحال كتساوي؟ خاصني نلقى تي. هو تي واحد. تي شنو كتساوي؟ غاسين نعوض إكس بواحد. واحد ناقص واحد هي شحال؟ هي زيرو. واحد ناقص واحد هي زيرو، غاسين دو زيرو سي زيرو. دابا إلا ساوات إكس جوج. شحال تساوي تي؟ كتساوي غاسين غنعوض إكس بجوج. إذا جوج ناقص واحد. جوج ناقص واحد هي واحد. غاسين ديال واحد هي واحد. إذا دابا شنو غادي يولي عندي الانتيغرال؟ غتولي عندي الانتيغرال ماشي من واحد حتى لجوج، ماشي من واحد حتى لجوج، غتولي عندي من زيرو حتى لواحد. حتى لي بورن كيتبدلوا، حتى لي بورن يقدروا يتبدلوا. اوكي، نقدروا نصادفوا نطيحوا في نفس لي بورن، مثلا شي شونجمون، شي انتيغرال واحد اخر، المهم حتى لي بورن حتى هما كيتبدلوا. اكس ما تبقاش دابا الديفيرونسياسيون ديال اكس كانت من واحد حتى لجوج، دابا الديفيرونسياسيون ديال اكس كانت من واحد حتى لجوج، دابا الديفيرونسياسيون ديال تي غادي تكون من زيرو حتى ل 1. دابا غادي نديرو من 0 حتى ل 1. غاسين دو اكس موان 1 غنرومبلاسيها باش بتي. خاصني شكون؟ خاصني اكس. دي اكس غنرومبلاسيها هي دي اكس هي جوج تي دي تي. خاصني اكس باش نرومبلاسيها. نخرج اكس من هنا. نخرج اكس من هنا. شنو عندي؟ عندي تي كتساوي غاسين ديال اكس موان 1 نرفعها أس 2. نخرج اكس بحال شي معادله. خرج اكس نرفع على أس 2 تولي عندي تي أس 2 كتساوي الغاسين مع أس 2. الغاسين مع أس 2 كتمشي كتبقى إكس موان 1. يعني إكس هي شحال؟ إكس جيب موان 1 هنا هي تي أس 2 زائد 1. إذا ولات عندي دايره بحال هكا. دابا غير هاد لو شونجمون دو فاريابل اللي درنا أون بوز شحال من موديفيكاسيون درت. لقيت دي إكس بدلاله دي تي. لقيت اكس حيت غادي نحتاج نغومبلاسي الاكس. هذه صافي غاسين ديال اكس، غاسين ديال اكس موان 1 راه هي دي. هاد اكس خاصني نخرجها من هنا باش كلشي غادي يولي بدي تي. ما تبقاش اكس، ما تبقاش اكس تماما. كلشي غادي يولي اون فونكسيون دو تي، دو لا فاريابل تي. اذا شنو غادي تولي دابا عندي هاد. اذا نمسح شي شويه هنا. اذا نمسح هنا جو بونس نمسح. اذا فوالا الا بغيتو تاخذوا دي نوت باش نستمروا نمسح شويه الطابلو. اذا فوالا اوكي. فوالا البونجا شويه فاسكه. اذا فوالا شنو غادي تولي عندي اي ايكال لانتيغرال ماشي من واحد حتى لجوج، ماشي من واحد حتى لجوج، من 0 حتى ل 1. اكس شكون هو اكس؟ اكس هي تي او كاري بلس 1. هاد اكس هو تي او كاري بلس 1 ولا عندي تما فوا شنو هي راسين ديال اكس موان 1 فوا شنو هي راسين ديال اكس موان 1 هي اللي حطينا اون بوز. راسين ديال اكس موان 1 هو تي. فوا تي دي اكس شكون هو دي اكس؟ دي اكس هو اللي درناه قبيله، هو اللي كان هنا مسحتو، هو 2 تي دي تي. 2 تي دي لا فاريابل اللي كان هاد الانتيغرال اللي كان عندي اكس ولا كله اون فونكسيون دو تي. اوكي اذا شحال كتولي شحال هي اي؟ نحسب هادشي دابا تري فاسيل. هي 2 فوا تي هي 2 تي أس 2. اذا الانتيغرال من 0 حتى ل 1 2 تي أس 2 2 تي أس 2 فوا تي أس 2 زائد 1 دي تي ايكال الانتيغرال من 0 حتى ل 1. هادي نشرها باش تجيني بولينوم ساهله. 2 تي أس 2 في تي أس 2 هي 2 تي ابسونس 4 بلس 2 تي أس 2 في 1 هي 2 تي أس 2. ايكال هادي ساهله. نديرو البريميتيف ديالها الداله الاصليه ديالها لا فونكسيون بريميتيف ديالها. شنو كنديرو؟ كنحط هاد العدد 2 تي ا لا بويسونس 3 تي ا لا بويسونس 4. شنو هي البريميتيف ديالها؟ هي تي ا لا بويسونس الاس كيتزاد بواحد. اذا 4 زائد 1 هي 5 وكنقسم على 5. دابا تي اس 5 على 5 الا درتي لها الاشتقاق ديالها غطيح في تي اس 4. اذا تي اس 5 على 5 راه هي البريميتيف، هي لا فونكسيون بريميتيف ديال تي اس 4. و 2 ها هي كاينه 2 حطينا 2 زائد 2 فوا تي اس جوج الاس كيتزاد بواحد وكنقسم عليه.
ما تبقاش جوج تولي 3 جوج زائد 1 هي 3 اذا تي أس 3 وكنقسم عليه 3 اذا هذه هي لا فونكسيون primitive entre quoi entre 0 et 1 ben, il suffit de remplacer on remplace t par 1 اذا سي نرمبلاسيو بواحد اذا 1 أس 5 هي 1 مقسوم على 5 هي 1 على 5 نضربها بجوج هي 2 على 5 زائد كنرمبلاسي بهذا الفوقاني هو الاولاني اذا 1 أس 3 هي 1 1 على 3 هي 3 1 على 3 نضربها بجوج هي 2 على 3 ناقص ديما نديرو لي بارونتيز ناقص واحد القوس وي دابا غادي نعوض بزيرو اذا 0 أس 5 هي 0 نقسم على 5 هي 0 نضرب بجوج هي 0 سي 0 زائد 0 على بوسونس 3 سي 0 نقسم على 3 هي 0 نضرب بجوج هي 0 اذا 0 بلس 0 سي 0 اذا موان 0 كي تيغال فينالمون جوج على 5 زائد جوج على 3 تحيل المقام المقام واحد هو 15 5 في 3 هي 15 جوج في 3 هي 6 5 في 3 5 في 2 هي 10 اذا كتساوي 16 على 15 اذا هاد الانتيغرال اي شحال كيساوي؟ كيساوي 16 على 15 اوكي فوالا فوالا اذا هذا هو اللي كاين اذا بالنسبه لهاد الانتيغرال اذا شونجمون دو فاريابل كينفعني بزاف كينفعني شوف من انتيغرال اللي كان كومبليكي فيه راسين شونجمون دو فاريابل عطاني انتيغرال ديال بولينوم انتيغرال ديال شي حاجه اللي هي بولينوم اللي هي فاسيل اوكي اذا نستمروا نشوفوا الانتيغرال الثاني هاد المره جي ايغال l'intégral من 0 حتى 1 sur 1 plus exponentielle de x dx شنو نقدروا نديرو كاينه انتيغراسيون باغ بارتي ما تنفعنيش هنا انتيغراسيون باغ بارتي ديما فكروا في هاد الشونجمون دو فاريابل كينفعني بزاف اما الا قال لك مونطري باغ انتيغراسيون باغ بارتي صافي عطاك لا ميثود غتستعمل انتيغراسيون باغ بارتي ولكن الا قال لك هي كالكولي عندك لو شوا شوف الطريق اللي غادي تسهل هذيك الامور اذا هنا بان لي نديرو شونجمون دو فاريابل كذلك نقدروا نحطوا هذا التحتاني هذا كله نحطو هو تي نحطو غران تيكس اللي بغيتي غران تيكس حطو غران تيكس ماشي دائما نخدمو بالتي راه حتى التي صحيحه قبيله خدمت بالتي كان ممكن نخدم باس نخدم غران تيكس نخدم باي حاجه اذا هنا اون بوز عندك لو شوا في التسميه ديال لا فاريابل جديد اذا اون بوز غران تيكس هي 1 بلس اكسبونسيال دو بوتي اكس مثلا يلا نديرو الديريفي ديما اول شيء كنديرو هي الديريفي الاشتقاق ديال غران تيكس يعني بحال عندك واحد مضروبه بغران تيكس شي غادي واحد غران تيكس هي واحد اذا واحد دي دو غران تيكس ايكال الاشتقاق ديال هادي الاشتقاق ديال واحد هو 0 بلس الاشتقاق ديال اكسبونسيال دو اكس هو اكسبونسيال دو اكس كلشي باش كنسالي دائما بالدي اكس اشتقيت هذه بالنسبه لا فاريابل بوتي اكس اذا دي اكس يعني هذا الجزء هذا عندي دلاله بوتي اكس اذا نسالي بدي اكس هذا الجزء اللي من هنا عندي دلاله غران اكس نسالي بدي دو غران اكس اوكي مثلا كان ممكن سميتها انا بالعين كنشونجي السميات باش تولفوا انت عندك حريه في التسميه ديالها اذا واحد في دي غران اكس هي دي غران اكس ايكال 0 بلس اكسبونسيال دو اكس هي اكسبونسيال دو اكس دي اكس ديما رجع شنو هاد الاكسبونسيال دو اكس شنو هاد الاكسبونسيال دو اكس ماشي هو غران اكس موان زان حيت انت دابا خاصك هاد دي اكس تلقى هاد دي اكس هادي خاصها ما تبقاش خاصك ترومبلاسيها بشي حاجه بغران اكس شي حاجه فيها غير غران اكس ها هي دي اكس هاد دي غران اكس اكسبونسيال دو اكس ممكن تا اكسبونسيال دو اكس شنو ترضى هي اكس موان زان اكسبونسيال دو اكس هي غران اكس جيب هاد واحد هادي هي غران اكس موان زان اوكي اذا ممكن نرومبلاسي هنا اذا دي غران اكس ايكال شنو هي الاكسبونسيال دو بوتي اكس هي غران اكس موان زان دي دو بوتي اكس اذا شحال هي دي دو بوتي اكس شحال هي هادي هي هادي مقسومه على هادي هادي مقسومه على هادي
راه هي هذه مقسومه على هي دي غونت اكس مقسومه على غونت اكس موان زيرو. احنا لقينا دي دو بوتي اكس لقيناها بدلاله غونت اكس. دابا شونجيت عندي باش نغومبلاسي هادي. دابا نشوف لي بون بور بوتي اكس ايكال زيرو. غونت اكس شحال كتساوي؟ إلا خديتي اكس صغيره، إلا خديت هاد اكس صغيره خدات زيرو. غونت اكس شحال كتساوي؟ كتساوي واحد زائد اكسبونسيال دو زيرو. عوضت بوتيت اكس عوضتها بزيرو. إذا واحد اكسبونسيال دو زيرو سي 1، واحد زائد اكسبونسيال دو زيرو سي 1، واحد زائد واحد هي جوج. دابا بوغ اكس إيكال شحال؟ إيكال 1. غونت اكس شحال كتساوي؟ واحد زائد اكسبونسيال ديال واحد غنرومبلاسي اكس باش بوتيت اكس غنرومبلاسيها ب 1. إذا اللي كتساوي واحد زائد او اس واحد ولا او دو واحد هي او. او اس واحد شحال هي او اس واحد؟ أي حاجة اس واحد هي نفسها. إذا او اس واحد هي او. إذا دابا اكس صغيرة ما تبقاش من 0 حتى ل 1، ما تبقاش من 0 حتى ل 1. غتولي مناش من جوج حتى لواحد زائد او. صافي. دابا تولي عندنا الانتيغرال ماشي من 0 حتى لواحد، ماشي من 0 حتى لواحد، تولي عندي من جوج حتى لواحد زائد او. كيبان لي صافي. إذا دي اكس نغومبلاسي هذه، لي بون شونجيناهم، واحد غادي تبقى، واحد زائد اكسبونسيال دو اكس هذا التحتاني غادي نحطو له كونت اكس. صافي سي بيان. إذا دابا ممكن نكتب الانتيغرال ديالي. شنو تولي الانتيغرال؟ الانتيغرال ماشي من 0 حتى لواحد، تولي عندي من جوج حتى لواحد زائد او. واحد مقسوم على واحد زائد اكسبونسيال دو اكس هي غونت اكس فوا دي دو بوتي اكس. شحال هي دي دو بوتي اكس؟ هي دي اكس سور اكس موان 1 كي ايكال. إذا هي واحد. هاد دي اكس خليها على برا، دي غونت اكس تخليوها على برا. إذا غتبقى لنا واحد الانتيغرال من جوج حتى لواحد زائد او واحد على اكس عامل ل اكس موان دي اكس. اكس عامل ل اكس موان زان واحد دي اكس. اغلبيه الديفيرونسياسيون دو اكس كنخليوها هي خارج. اذا من هاد الانتيغرال طحت في هاد الانتيغرال. غنحاول نخدم هاد الانتيغرال. هاد الانتيغرال بلو فاسيل على هذا، هذا بلو فاسيل على هذا. اذا كيفاش غادي نديرو؟ فوالا كيفاش غادي نحاول نديرو. إذا نحاول ملي كيكون عندي شي حاجة الانتيغرال. دابا وصلنا حدانا ملي كتكون عندي الانتيغرال ديال شي حاجة عدد مقسومة على جداء اكس، جداء ديال جوج ديال الحدوديات اكس فوا اكس موان زان. غنحاول هادي نسامبليفيها. غنحاول هاد واحد على اكس عامل ل اكس موان زان هذيك اللي عندي تما. غنحاول نكتبها على شكل ا سور اكس عدد ا سميتو بوتيت ا عدد سور هاد غونت اكس. هادو اللي مضروبين في بعضياتهم شكون هما؟ اكس كبيره مضروبه في اكس موان زان. اذا غنحاول نكتب هذا الكسر، نحاول نكتبو على شكل ا على اكس زائد ب مقسومه على اكس موان زان. نحاول نكتبو بهذه الطريقه هذه. إذا شحال كتساوي؟ ديما عدد ا مقسوم على اكس على الاولاني زائد عدد مقسوم على اكس ناقص واحد. إذا شنو ولات عندي؟ واحد على اكس عامل ل اكس موان زان كتساوي. نحاول ندير جداء توحيد المقام ا مضروبه في اكس موان زان زائد ب مضروبه في اكس مقسوم على اكس عامل ل اكس موان زان. صحيح هادشي اللي درت سيتادير خاصني نعرف شكون هو ا، شكون هو العدد ا، شكون هو بي. عرفت العدد ا و بي خاصني نعرف شحال هما باش تولي عندي كتابه جديده ديال هادي كتساوي هادشي. ولكن ما خاصنيش نخلي ا مبهمه و بي مبهمه ما عرفتش شكون هي. يلفو شيرشي ا و بي شحال كيساويو. اذا نقلبوا على ا و بي هنا عندي كسر يساوي كسر. المقام بحال المقام هو المقام. اذا البسط راه كيكون كيساوي البسط. الوغ شنو تولي عندي؟ واحد كتساوي شحال؟ بيسكو نفس المقام نحيدوه. اذا تبقى لي واحد كتساوي ا في اكس
ا في اكس ناقص ا زائد بي اكس. نرتبها هذه عباره عن حدوديه. بحال عندك الصفر اكس زائد واحد، يعني المهم هذه عباره عن عدد، هذه حدوديه من الدرجه الصفر. اوكي، من الدرجه الصفر. بحال دابا 5 اكس ناقص 2 حدوديه من الدرجه الاولى. 7 اكس أس 2 ناقص 3 اكس زائد 4 حدوديه من الدرجه الثانيه. 2 اكس أس 3 ناقص 7 اكس أس 2 زائد 5 اكس ناقص 1 حدوديه من الدرجه الثالثه. هذه حدوديه من الدرجه الصفر. علاش حدوديه من الدرجه الصفر؟ حدوديه من الدرجه الصفر. شحال هي واحد؟ واحد بالنسبه لك انا بطريقه اخرى هي واحد اكس أس صفر زائد زيرو. حسبها اكس أس زيرو. شحال هي اكس أس زيرو؟ اي حاجه أس زيرو هي شحال؟ هي واحد. واحد في واحد هي واحد زائد زيرو هي واحد. اذا واش ماشي من حدوديه من الدرجه الصفر؟ اذا حدوديه من الدرجه الصفر. اوكي، اذا هنا كانت عندي واحد. نحاول نقادوها. اذا واحد كتساوي نجمع هادو اللي فيهم اكس ا اكس هنا زائد بي اكس هي ا زائد بي عامل اكس. بحال عملت اكس هي ا زائد بي عامل اكس ناقص ا ناقص ا. شنو ممكن دابا نخرج؟ شنو ممكن نخرج؟ ممكن نخرج ا و بي. هنا بحال عندي واحد زائد شحال؟ زائد 0 اكس، حيت صفر في اكس هي شحال؟ صفر في اكس هي صفر. دابا شكون هو الحاجه اللي مضروبه في اكس؟ هنا هي ا زائد بي. شنو هي الحاجه اللي مضروبه في اكس هنا؟ هي 0. اذا هاد ا زائد بي راه هي شكون؟ هي 0. شنو هي الحاجه اللي ما مضروبه في والو؟ ما مضروباش في اكس، هي ناقص ا. شنو هي الحاجه اللي ما مضروباش في اكس هنا؟ هي واحد. اذا خرجت السيستم. الحاجه اللي مضروبه في اكس كتساوي الحاجه اللي مضروبه في اكس، صفر كتساوي ا زائد بي، والحاجه اللي ما مضروباش في اكس كتساوي الحاجه اللي ما مضروباش في اكس. اذا الحاجه اللي ما مضروباش في اكس هي واحد، الحاجه اللي ما مضروباش في اكس هنا هي ناقص ا. لقيت السيستم فيه ا و بي. اذا هنا سيتادير دابا 0 اكس نحيدها باش شرحت لكم هنا شنو معنيت منين جاني هاد السيستم. هاد 0 اكس ممكن نحيد. الوغ كوا خرج ا. شحال خرجت هنا؟ ناقص ا كتساوي واحد. اذا نضرب في الناقص من هنا ونضرب في الناقص من هنا غتولي ا كتساوي شحال؟ ناقص واحد. اذا هي ا لقيت القيمه ديالها ناقص واحد. اذا بويسكو لقيتي ا بالسطر الثاني خرج بي. بي من هنا. اذا بي شحال كتساوي؟ بي شحال كتساوي؟ دي ا لهاد الشيء. بي راه كتساوي ناقص ا و ا براسها ا شحال كتساوي؟ ناقص واحد. مع الناقص هنا بحال عندك الناقص وشحال هي ا براسها؟ هي ناقص واحد. اذا ناقص واحد اللي كتساوي شحال؟ كتساوي واحد. اذا واش لقينا القيمه ديال ا ولقينا القيمه ديال بي؟ وي لقينا القيمه ديال ا ولقينا القيمه ديال بي. اذا ممكن دابا نلقى هذه نمسح هنا. نمسح هذه البلاصه هذه. اذا ممكن دابا نلقى هذه شحال كتساوي. الو واحد على اكس عامل اكس موان 1 شحال كتساوي؟ واحد على اكس عامل اكس موان 1 شحال كتساوي؟ ا سور اكس شحال هو ا؟ هو ناقص واحد. اذا ناقص واحد على اكس زائد بي على بي هي شحال؟ بي هي واحد. اذا واحد على اكس موان 1 سهل. شي دابا الا عملتي الا درتي توحيد المقام ناقص واحد في اكس هي ناقص اكس، ناقص واحد في ناقص واحد هي زائد واحد، زائد واحد في اكس هي زائد اكس. قسمنا على المقام في المقام اكس عامل اكس موان 1 ناقص اكس مع زائد اكس مشات. اذا غتبقى لنا واحد على اكس عامل اكس موان 1 هي هادي. اوكي هي هادي. اذا هكا شنو درنا؟ ردينا هادي كتبنا على واحد الشكل. دابا نكملوا على الانتيغرال. جي انسي جي شحال كتساوي؟ جي كتساوي الانتيغرال من جوج حتى لواحد زائد او. هذه شكون؟ هذه هي اللي لقيت تما. اذا بين قوسين ناقص واحد على اكس زائد واحد على اكس موان 1
دي اكس. رومبلاسيت هذه رومبلاسيتها بهذه. اوكي رومبلاسيت هذه اللي حسبتها ديجا حسبتها سيباريمون، هذه راه هي هذه. اذا رومبلاسي بها لا فورمول، رومبلاسيتها بلا فورمول جديده اللي حسبتها. اوكي اذا نمسحوا دابا البلاصه هذه نكملوا. الوغ اذا شنو ولات عندي هنا؟ الانتيغرال ديال جوج واحد زائد او، ممكن هاد الناقص ننزلو لتحت، ناقص واحد على اكس زائد واحد على اكس موان زان دي اكس. اذا ايكال، علاش درت لك كروشي صافي؟ هادو ممكن نعرف لهم. اذا شنو هي واحد على اكس؟ شنو هي الانتيغرال ديالها؟ عندي الاشتقاق ديال التحتاني هو الفوقاني. شنو هو واحد على اكس؟ شكون هي الدليل اللي كتعطيني واحد على اكس؟ هي الان دو اكس، الان ديال القيمه المطلقه ديال اكس. الان ديال الا كان عندي الاشتقاق ديال التحتاني هو الفوقاني، الا كانت عندي فوق او بريم دو اكس، اذا كانت عندي او بريم دو اكس مقسوم على او دو اكس، الاشتقاق ديال التحتاني هو الفوقاني. الا شقيتيه لتحت لقيتيه كيساوي هو اللي كاين الفوق، عرف بان الداله الاصليه هي شنو؟ هي الان ديال القيمه المطلقه ديال هذا التحتاني. دابا الاشتقاق ديال التحتاني اكس، اكس شنو الاشتقاق ديالو؟ هو واحد. اذا شنو هي الداله الاصليه؟ هي ناقص معنا به غرض ناقص الان ديال القيمه المطلقه ديال التحتاني، القيمه المطلقه ديال هذا التحتاني زائد الا اشتقيتي التحتاني اكس ناقص واحد، شتقوا دير ليه الاشتقاق. الاشتقاق ديال اكس هو واحد، الاشتقاق ديال واحد هو زيرو. اذا الاشتقاق ديال التحتاني هو واحد، اذا واش الاشتقاق ديال المقام واش هو البسط؟ وي هو البسط. اذا شنو هي الداله الاصليه ديال هذه؟ هي الان ديال القيمه المطلقه ديال التحتاني ديال المقام. فوالا اذا حنا لقينا الداله الاصليه، اذا الداله الاصليه راه هي هذه. دابا il suffit de remplacer، il suffit de remplacer. اذا نمسحوا هاد البلاصه هذه، اذا شنو غادي تولي عندي جي؟ شنو غادي تولي عندي هاد جي ايكال، هنا بان لي باش نسامبليفي شويه رومبلاسمون، بانت لي الان ديال شي حاجه ناقص الان ديال شي حاجه. عندي الان ديال ا ناقص الان ديال بي، هي شنو؟ قاعده هي الان ديال ا سور بي. قاعده الان ديال ا ناقص الان دو بي هي الان ديال ا ناقص بي. هنا عندي الان دابا ديك المسبوقه بالزائد، اذا عندي الان ديال القيمه المطلقه ديال اكس ناقص واحد ناقص الان ديال القيمه المطلقه ديال اكس، القيمه المطلقه ديال اكس من جوج تساوي واحد زائد او. اذا هي الان ديال شي حاجه ناقص الان ديال شي حاجه، هي الان ديال هاد الحاجه على هاد الحاجه. طبق القاعده الان دو ا ناقص الان دو بي كتساوي الان ديال ا على ا على بي. اذا شنو تولي عندي تما؟ هي الان ديال اكس ناقص واحد، القيمه المطلقه ديال اكس ناقص واحد مقسومه على القيمه المطلقه ديال اكس اللي هي قيمه مطلقه وحده، القيمه المطلقه ديال اكس من جوج واحد زائد او. دابا نغومبلاسي بواحد زائد او هي الاولانيه. اذا تولي عندي الان ديال القيمه المطلقه واحد زائد او، نعوض اكس بواحد زائد او ناقص واحد مقسوم على واحد زائد او ناقص، نعوض دابا بجوج الان ديال جوج ناقص واحد مقسوم على جوج. اذا هي الان واحد مع ناقص واحد مشات تبقى لي او زائد واحد زائد او ناقص الان ديال جوج ناقص واحد هي واحد، اذا واحد على جوج. او بوزيتيف، او هي جوج فاصلة سبعة، واحد زائد او سي بوزيتيف. اذا بوزيتيف على بوزيتيف سي بوزيتيف. اذا القيمه المطلقه ممكن نحيدوها، القيمه المطلقه ديال شي حاجه بوزيتيف هي نفسها. اذا ممكن نحيدو القيمه المطلقه، تولي عندي الان ديال او على واحد زائد او ناقص كذلك واحد على جوج بوزيتيف. اذا ممكن نحيد القيمه المطلقه الان ديال واحد على جوج. نطبق على هذيك القاعده اللي كتبت لكم قبيله، الان ديال ا ناقص الان ديال بي هي الان ديال ا سور بي. اذا هنا شنو تولي عندي؟ الان ديال ا سور بي ندير المقلوب. اذا كتساوي الان او سور واحد زائد او مضروبه في المقلوب اللي هو جوج على واحد
الشده اللي كتساوي فينالمون الان او في جوج هي جوج او نقسم على واحد زائد او مضروبه في واحد هي واحد زائد او. اذا سي لو ريزولت. اوكي خليوها دايره.